السلام عليكم سي رشيد، ça va بخير؟ امورك مزيان؟ انت سولتيني على les sandales اللي كيكونوا médicales. انت voilà، شوف هذه العفطه ديالها كيفاش دايره، هذه دايرة بحال شي بونجا. voilà، راه فيها ثلاثة اللوينات، فيها الكامل. هذا من داك الموديل اللي كنتي عزلتي بحال داك العام، compensé على حساب حتى الظهير ديالك باش ما يألمكش، donc بحالو في la qualité. هذا خذو بعينك مغمضين، بحال هذاك ديال داك العام. وراه ما شاء الله فاش صورتي لي ال collection اللي باقا عندك راه باقا نقيقيه، ها بغيتي تبدل وصافي. donc voilà، ها الكامل راه فيه le noir وعاد الريشة ديال سانتياغو اللي هي العلامة التجارية كما العاده، وعاد ال marron ديالها. وخلاص القرابيه حتى هي la matière les confort. انا غنوريك les médicales، واخا الصنادل ديال هذا العام هذا ما شاء الله الاخ محمد دخل لكم كلشي médical في les sandales ديال الرجال، الله القسم الا كلشي دخلوا confort. هذه راه ما بقاتش، هذه ما بغيت ن partager معاك ولكن ما بقاتش. عرفتي هذه راه souple، هذه زقلتيها، هذه من ال collection الاولى اللي كان دخل محمد، هذه فنه. هذه كنقول لك كلشي كاع الموديلات اللي دخل لكم محمد هذه المرة هذه كلشي اهتم لكم بالعفطه ديال الانسان، لانه كيضل النهار كامل وهو واقف. شو هادو راه واخا تضل النهار كامل واقف ما كتحش، بالخصوص هنا فيها الخياطة ديال ال mocassin. ملي كنقولوا الخياطة ديال ال mocassin يعني كتكون الخياطة يدوية. وال cuir خلاص، ال cuir راه souple على حساب حتى الرجيلات، كيحافظ على الاكزيما، كيحافظ على بزاف ديال الامراض ما كنتعرضوش عليها. voilà، donc كاين هاد الصفيف هنا وكاين هاد اللوينات هادو عاود في البيض، شي حجه شي عمره وعاد صنيدلات ديال الصبع. donc هادو كاملين اللي partagé ت معاك بدون استثناء، خذ بعينك مغمضين، خاصك غير تلقى la taille ديالك.